بعد ما حكينا على la partie raccordement، نروحو la partie programmation. اي programmation راح تكون، automatiquement ندخلو le code de programmation اللي هو يجي par défaut dièse 88 11 22. كي تشعل la lampe LED هذه، automatiquement لهنا نقدروا ندخلو le programme تاعنا. تسمى اي opération راح نديروها لازم نفوتو على l'étape هذه. نبداو من zéro ونطلعو، نديرو zéro اللي هو le changement تاع le code de programmation. نديرو six chiffres، نفرضو 3 3 3 3 3 3، ونعاودو les six chiffres اللي هما 3 3 3 3 3 3. OK، نعاودو نخرجو. تسمى en cas نعاودو نروحو، نعاودو نديرو تاع قبيل اللي هو 82 11 22، ما يقبلوش. تسمى نديرو dièse 33 33 33. لهنا دخلنا في le programmation mode. لهنا نقدروا نديرو les différents types تاع la programmation تاعنا. نروحو ل deuxième programmation اللي هي 1. ال 1 واش دير؟ ال 1 باه نخيرو le mode تاع l'accès. قادر ناكسيديو ب le code وب le tag، ou bien ناكسيديو ب le tag، le code PIN. دوكا نجرب 1 0 اللي هو نخدمو بالاخر ب le code و le tag، و 1 1 le code، le tag و code PIN. نديرو le code de programmation تاعنا اللي هو dièse 33 33 33. ندخلو 1، نزيدو نديرو 0. قلنا l'opération 1 0 راح تقبلنا le tag، le code d'accès. Le code d'accès اللي هو 1 2 3 4 par défaut، نقدرو نشونجيو ou bien ناكسيديو ب le tag. Donc en cas نحبو نشونجيو l'opération، كيما قلنا نديرو، ندخلو code de programmation ومن بعد نديرو 1 ونزيدو 1. كي نوليو هكا يولي ما قبلناش directement le code d'accès. نجربو 1 1، هاكم تشوفوا يمد un signal بلي ما يقبلش le code d'accès. تسمى باه يقبل le tag يولي clignoter، لازم ندخلو le code PIN اللي هو 4 0، ونقدروا موديفيوه ثاني. بعد ما حكينا l'opération 1 plus 0، l'opération 1 plus 1، نحكيو l'opération 1 plus 3. 1 plus 3 تعطينا كيما نقولوا l'autorisation باه نشونجيو le code PIN. باه ندخلو l'opération هذه نديرو dièse، ندخلو code de programmation، نديرو 1 plus 3، بعد نخرجو، نتكاو واحد 2 secondes على ال dièse حتى يجي le bip، نبريزونتيو le tag تاعنا. كي يولي clignoter ندخلو l'ancien code PIN اللي هو 4 0، ونعاودو ندخلو le nouveau code PIN، par exemple 9 9 9 9، ونزيدو كونفيرميوه 9 9 9 9، من بعد نخرجو directement. Donc نروحو نديرو opération، نجربو le nouveau code PIN، شونجيو ساع le mode، code programmation، شونجيو le mode، نديرو carte plus code PIN اللي هو 1 plus 1. نعاودو نخرجو، بريزونتيو le tag، تخلي واحد 2 secondes هكاك تاع اخر. كي يولي clignoter نجربو l'ancien اللي هو 0 0 0 0، ما يمشيش. نعاودو نبريزونتيو 9 9 9 9، voilà هكا ça marche. نروحو لل numéro deuxième في côté programmation اللي هو numéro 2. عندنا dièse 33 33 33، هذا ني شونجيتو، يجي par défaut 88 11 22. هذا من وراه نديرو l'opération 2. L'opération 2 اللي هي تعطينا الوقت اللي يكسيتي فيه le relais. نقولو par exemple حنا نديرو 05 اللي هو 5 secondes. نعاودو نخرجو، نعاودو نجربو ناكسيديو باه نشوفو الوقت شحال يمدلنا: 1 2 3 4 5، c'est bon. Puisque الوقت هذا تحتاجوه في les opérations تاعكم، ça dépend donc واش من solution راح تجيكم. قادر توتيليزيو dans un ascenseur، تسمى automatiquement لازم minimum تمدو 10 secondes، الواحد هذاك هو يجبد le tag تاعو من الجيب، يروح يبريزونتيه في الاخر في l'appareil، يعاود ينحيه يردو الجيب. تما تمدوا له الوقت au moins باه يعاود يابوي على le bouton اللي هبط فيه في l'ascenseur. Voilà، نروحو دوكا l'opération 3. L'opération 3 داروها لاجل le changement تاع le code d'accès، خاطي le code PIN وخاطي le code de programmation، le code d'accès. L'opération 3 ندخلوها كيف كيف، نعاودو ندخلو toujours programming mode حتى تشعل هادي، نديرو 3 اللي هي كانت من قبل 1 2 3 4، نرجعها par exemple 5 5 5 5، ونعاود نزيد ندير 5 5 5 5. Voilà، نعاود نخرج. كون ندخل الكود ما يقبلوش، تسمى لازم حتى نعاودو نوليو l'opération 1 ونديروها 1 و 0 باه يعاود يقبلنا ال code d'accès. نخرجو نعاودو نديرو 1 2 3 4، هذا ما يقبلوش، هو ولا 5 5 5 5 اللي changé ناه، donc يولي يخدم l'opération تاعنا normal. دوكا نروحو l'opération numéro 4. L'opération numéro 4 واش دير؟ كاين لهنا عندنا tamper، عندنا un bouton داخل، en cas où تراشات هذه كيما نقول ال couvert اللي من فوق، يطلع ال tamper يسينيالي alarme. لهنا باه كي نكونوا نحنا نخدمو، automatiquement ال tamper ما نبقاوش حاكمينو بيدينا و يا raccorder ويا نحكمو ال tamper، تجي شويه صعيبه. واش نديرو؟ نروحو ندخلو programming mode ومن بعد نديرو 1، من بعد نديرو 0 باه نديزاكتيفيوه. كي نركبو l'appareil تاعنا ونخلصو، نعاودو ندخلو كيف كيف programming mode، نعاود نديرو 4، نعاود نديرو 1 باه نعاودو ناكتيفيوه. Voilà، دوكا نروحو l'opération numéro 5. L'opération numéro 5 داروها l'ajout تاع les tags. En cas où نحبو ناجوتيو un tag، نوتيليزيو l'opération numéro 5. كيف كيف ندخلو programming mode اللي هو 33 33 33، نتكاو على 5. لهنا واش نديرو؟ نحطو ال numéro تاع ال client، تسمى تاع ال tag، اللي هو نفرضو par exemple 006، نعاودو نديرو 00. لهنا نقدمو le tag تاعنا. دوكا قبلو عاودو نخرجو نجربو le tag. Voilà، علاه نديرو numéro تاع ال client؟ باه خطره اخرى نفرضو par exemple l'appareil هادي دوكا ركبناها في دار، خطره اخرى راح le tag هذا المول الدار، ديما ديما يكون عنده numéro باه en cas où نحبو نسوبريميوه نقدرو نسوبريميوه بال numéro كي يكون ما عندناش le tag. En cas où تحبو تاجوتي plusieurs tags à la fois، واش نديرو؟ دوك نجربو par exemple هادو ما يقبلهمش، هاو 001، هذا 002، ناجوتيو، قلنا ندخلو programming mode، من وراها نديرو l'option تاع l'ajout اللي هي 5، ونحطو numéro de client اللي هو 001 par exemple، من بعد نحطو le tag، نزيدو directement نهزو deux نحطوه، هو automatiquement يبقى générer 1 2 3 4، ça dépend من واه بديتو. الا كان par exemple بديت 007 يكمل 8 9 10 et cetera. L'opération 6 و 8 هادو عندهم كيما نقولوا علاقه مع الاخر، مع le verrou هذا. تسمى كاين اللي يشوفوا le 6 هي باه désactiver le capteur تاع le statut تاع الباب، est-ce que محلول ولا مقفول، و 8 هي باه désactiver ولا تاكتيفي l'alarme تاع هذا. Voilà، هذا تقدروا ديزاكتيفيوه من l'opération 8. نجربو نديزاكتيفيوه، هيا دركا هو يمشي normal. قلنا نديزاكتيفي من ال 8، toujours ندخلو programmation، نخيرو ال 8 ونتكاو 0، نخرجو نجربو نحيو le contact. Voilà، ما كانش alarme. Donc نعاودو ناكتيفيوه، نديرو 8، نديرو 1، نخرجو. Voilà، c'est bon، ها عندكم ال témoin لهنا. OK، نروحو l'opération 7. حكينا 6 و 8. 6 تخدم مع هذا و 8 تخدم مع الاخر، مع l'alarme. L'opération 7 هي la suppression تاع un tag. Opération 7 كيف كيف ندخلو ال programmation، نتكاو 7. من بعد نحطو le tag تاعنا. OK، deux fois، من بعد نخرجو. ها نعاودو نحطو نبريزونتيوه، هاد ما يمشيش دركا. ولا كان نفرضو كيما قبيل حكينا، en cas où راح le tag، نفرضو انه هذا 002 راح ونحبو ندخلو بال numéro تاعو، ها دوك نحطوه، ها يمشي normal. كيف كيف نروحو نخرجو، ندخلو programming mode، نديرو l'option تاع la suppression اللي هي 7، وندخلو numéro تاع الاخر اللي هو 002 تاع ال tag، نعاودو نخرجو. Voilà، هكا دوكا عاد ما يقبلوش. دوكا نروحو la dernière opération اللي هي كيما نقولو la remise à zéro، باش كيفاه نرجعو l'appareil تاعنا en état d'usine. ندخلو كيف كيف programming mode، ونديرو l'opération numéro 86، ناكو تسعة deux bips، ومن بعد نوراها 5 secondes، يزيدو يجيو 3 bips، ومن بعد c'est bon. C'est bon، هكا ولات à zéro. ها نعاودو بريزونتيو ال tag تاعنا، ما يعرفوش parce que جديدة، وتولي le code d'accès par défaut اللي هو 1 2 3 4، و le code de programmation يعاود يولي كيما كان اللي هو 82 11 22. C'est bon، هكا نخرجو toujours dièse. وكاين une autre méthode باه تعاودو ترجعو ال valeur d'usine، هذا en cas où ما عندكمش le code de programmation، ولا بالك طيحو في كاش appareil اللي واحد اخر دار لها un code. لهنا تحتم عليكم تحلوا l'appareil هذه، تجيو لهنا les deux pins هادو اللي هما G2، واش تروحو ديرو un court-circuit فيهم، تسمى شغل توشيوهم en même temps ترميو l'alimentation. لهنا راح يولي ثاني كيف كيف، راح يولي par défaut، يعاود يولي ال programming code القديم اللي هو 82 88 11 22. Voilà، هكا نكونو كملنا la partie programmation. دوك نروحو troisième partie اللي هي le raccordement مع des alimentations extérieures. ابونيو، ديرو j'aime، بارطاجيو. بارك الله فيكم.